لا يقاس الله عز وجل بخلقه، بل إن جعل مقارنة بين الناقص والكامل يعد نقصا في هذا الكامل، فكيف إذا جعل مساويا له؟ يقول الشاعر: ألم تر أن السيف ينقص قدره إذا قيل إن السيف أمضى من العصا؟ لو قال قائل: سيفي هذا أقوى من العصا، فإن في هذا تحقيرا وإحطاطا لقدر هذا السيف. ولذا قال تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال تعالى أنه لا يشابه أحد في صفاته: ولله المثل الأعلى. المثل الأعلى يعني الصفة، ولله المثل الأعلى.